ده العيش اللي بيخسس بجد، ما هي مش اي وصفة عيش عادية، ده خالي من القمح والجلوتين والدهون، بيشترك في اكله 3 افراد مع بعض، سعرات القطعة منه منخفضة جدا وبتشبع لفترات طويلة لانه فيه نشويات معقدة، يعني شبع اكتر بكتير من اي نوع عيش ممكن تكوني جربتيه قبل كده. ألذ عيش ممكن تجربوه وانتوا عاملين دايت، احلى من الفطير. انا عايزاكم كالعادة انتوا تجربوا وتحكموا بنفسكم في احساس الشبع اللي هتحسي بيه من قطع هتاكليها من العيش ده. ويلا بينا على الوصفة والطريقة على طول. اول مكون واساسي طبعا معايا في الوصفه هو البطاطس. معايا بطاطسيه صغيره كده حوالي 70 جرام، انا قشرتها بالطريقه دي وقطعتها كمان قطع كده مكعبات عشان تكون سهله في خطوه ان انا اسلقها وما تاخدش معايا وقت طويل. فدلوقتي بقى هبتدي احطها في الميه السخنه واسيبها كده لمده دقايق على النار لغايه لما تتسلق وارجع لكم تاني. تعالوا نشتغل مع بعض في المكون التاني معايا في الوصفه قبل ما البطاطس بتاعتي تتسلق. معايا شويه لوز كده محمص، هبدا ان انا اطحنهم واحولهم لدقيق. مش شرط خالص على فكره تستخدمي لوز، لو عندك اي نوع مكسرات هينفع جدا. ولو مش متوفر عندك مكسرات او مش حابه ان انت تستخدمي مكسرات في الوصفه، فانا هقولك دلوقتي حالا على بدائل واحنا بنشتغل مع بعض. وهي دي طريقه تحويل المكسرات لقوام كده زي الدقيق، ان انا بشغل عليها المطحنه تشغيل متقطع مش مستمر علشان ما تتحولش معايا لزبده مكسرات. الكميه اللي انا محتاجاها من المكسرات بعد طحنها بالشكل ده 30 جرام. ده كده معايا بيكون شكل البطاطس بعد خلاص ما اتسلقت كويس جدا. دلوقتي هنبدا نهرسها مع بعض. طبعا انا صفيتها من الميه حلوه قوي وهبدا ان انا اهرسها. طبعا هو افضل وقت نهرس فيه البطاطس بعد سلقها على طول وهي لسه سخنه بالشكل ده، بتكون سهل جدا الهرس بتاعها، من خبطتين كده زي ما انتم شايفين بتنعم معانا من غير ما يبقى فيها بقى تكتلات. في طبق كده معايا هبدا انزل بالبطاطسايه اللي هرستها دلوقتي معاكم. دلوقتي هبدا اضيف عليها بقيه المكونات. تاني مكون معايا هو بيضه، وابدا اقلبها مع البطاطس كويس جدا. هنزل عليها برشة من الملح، رشة من الفلفل، واقلب. انا عايزة اقلب حلو قوي الاتنين مع بعض لغاية لما انعمهم، ما يكونش فيه خالص كلاكيع وتكتلات من البطاطس. زي ما انتوا شايفين كده الخليط ناعم خالص معايا ما شاء الله. دلوقتي هنزل عليهم ب30 جرام من المكسرات اللي انا طحنتها. هقول لكم بالمعلقة هم قد ايه برضو بالظبط. بديل المكسرات دي ممكن تستخدمي سمسم برضو تطحنيه بنفس الطريقة وبنفس الكمية. ممكن كمان اي نوع دقيق، يعني دقيق اللوز، دقيق السمسم، دقيق شوفان، دقيق حبة كاملة. هوزن بقى المكسرات معاكم كده وانا بنزل بيها. ادي معلقة، 2، ودي هتعمل لي معلقة كمان، يعني 30 جرام من المكسرات، يعني 3 معالق كبيرة بمعالق الطعام العادية. هنزل عليهم بمعلقة صغيرة ممسوحة، معلقة الشاي من البيكنج باودر، وهضيف على البيكنج باودر كده معلقة صغيرة من الخل، وابدأ اقلب كله في بعضه. طيب كده خلاص انا قلبت كله في بعضه، امتزج كل حاجة مع بعضها حلو جدا، ولكن انا حاسة ان القوام تقيل شوية، فهخفه حاجة بسيطة جدا بأي سائل، مية او حليب. هنزل كده بنقطتين من المية، يعني انا عايزة افك الخليط شوية ما يكونش تقيل بالطريقة دي. ايوه بس كده، هو ده اللي انا عايزاه. مجرد زي ما انتوا شايفين كده القوام اتفك شوية، مش عجينة زي ما كان في الاول، واحتجت حوالي معلقة كبيرة بس من المية. دي الطاسة اللي انا هستخدمها لتسوية الخبز بتاعي. الطاسة دي مقاس تقريبا 10 سنتي. هنزل فيها الاول باي مادة دهنية، زيت او زبدة. طيب اللي حابب يسوي على فكرة الخبز بتاعنا النهاردة ده في الميكروويف هينفع جدا، ولو عايزة تسويه في الفرن برضو هينفع جدا، يعني اي طريقة تسوية هتكون مناسبة. ويلا بينا ننزل بالخليط في الطاسة. بسم الله. شايفين ازاي معايا حجم الطاسة مناسب جدا لكمية العجين.
عشان يطلع في النهايه الخبز معايا عالي وكده وجميل، واقدر ان انا افتحه واحشيه بالحشوه اللي انا عايزاها. للتزيين بقى من فوق الوش ممكن نحط اي بذور او حبوب عندنا متوفره. انا هضيف كده رشه من الشوفان، وكمان رشه من حبه البركه، تدي ريحه وطعم حلو جدا في المخبوزات. كده انا جيت بقى على النار، حطيت الخبز بتاعي على نار هاديه وهغطيه كمان علشان يدخل في التسويه براحته تماما. شايفين كده معايا شكل الخبز بعد ما سبته على النار حوالي دقيقه ونص، دقيقتين في الحدود دي. شايفين حجمه على ما شاء الله تقريبا ملا الطاسه كلها، ومن الجوانب بتاعته ابتدى ياخد لون ذهبي. يلا بينا بقى، انا هحاول ان انا اقلبه على الناحيه التانيه، لان هو اخد لون من الاطراف بتاعته، بتهيألي واضح في الكاميرا جدا. شايفين اخد لون ذهبي خطير ازاي. هسيبه يكمل التسويه بتاعته وياخد برده لون ذهبي جميل بالشكل ده على الوش التاني. تمام كده، انا سبت الخبز بتاعي على الوش التاني حوالي برده دقيقه ونص تقريبا، وهبدأ دلوقتي اقلبه. لو لقيته اخد لون خلاص ذهبي لذيذ كده زي ما انتوا شايفين، خلاص هرفعه من على النار، لان هو كده بيكون استوى. خلاص شايفين اخد لون ازاي، فخلاص كده انا هرفعه من على النار. شوفوا بقى الرغيف وجماله عامل ازاي معايا، بصوا طري وخطير، ريحته حلوه جدا، ريحته بطاطس جدا. نقطعه كده من النص نشوف شكله من جوه. بسم الله. الله بجد، بصوا خطير يا جماعه، اسفنجي، خبز اسفنجي يعني. طبعا نقدر بقى نفتحه براحتنا تماما ونحشيه بالحشوه اللي احنا عايزينها. بصوا الجمال. طبعا الرغيف ده يقدر يشترك في اكله 3 افراد مع بعض، بتقسميه على 3 قطع، القطعه منهم فيها 100 سعر حراري، سعرات مش عاليه ابدا. البطاطس من النشويات المعقده اللي بتدي احساس بالشبع لفترات طويله اكتر من اي نوع عيش ممكن تكوني جربتيه، والكلام ده اكيد بقوله لكم عن تجربه، وكالعاده انتوا بتجربوا وبتحكموا بنفسكم. وخلوني افكركم بوصفه بديل الخبز، برضو كان باستخدام البطاطس، برضو من غير ولا نقطه دقيق، وخالي من الجلوتين ومن غير دهون، هم مكونين 2 وبس. وصفه سهله وسريعه، اللي بيعرف يظبط القوام بتاعها بياكل احلى بديل خبز بيشبع لساعات، وكمان السعرات بتاعته مش عاليه ابدا. هسيب لكم برضو اللينك بتاع الوصفه دي تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات ان انت عايزه الطريقه، وهبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. يا احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.